سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بالف خير. اليوم جيتكم فيديو جديد. عندي بزاف ما درت فيديو بسبب اني بظروف، اني رحلت، بدلت البلاد، كانوا عندي انشغالات بزاف. اليوم جيت ندير لكم فيديو على بارفان جات لراجلي هديه من البلاد، يعني cadeau، وعجبتني بزاف وصدمني السعر تاعها، الثمن تاعها، وبغيت نشارك البنات اللي عندهم رايحين يتزوجوا ما صابوش يديروا cadeau للرجاله تاعهم، ولا عندهم رجالتهم عندهم عيد ميلاد ولا اي مناسبة وبغاو يديروا cadeau رجالتهم. جيت نقترح عليهم هاد البارفان اللي هبلتني، شابه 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 بزاف. هي من سمارت، هي ريحه بارفان فرنسية، بصح هذه اللي جاتني من البلاد السعر تاعها صدمني، انخلعت في السعر تاعها وتهبل. راح نوريها لكم من الداخل. تجي على هكا، هي سمارت 313، كاين بالارقام، كاين 329، كاين بزاف نوامر، بصح هذه 313 تهبل. الريحة تاعها شابه بزاف، تطول، والسعر تاعها رخيص رخيص رخيص، دير 90,000، 90,000 في البلاد حتى ل110,000. البنات اللي رايحين عرايس وما لقاوش واش يديروا لرجالتهم، ممكن دير معاها، دير sortie de bain ودير معاها هذا البارفان. ريحتها شابه، يقولوا هما عطور فرنسية. انا جاتني من الجزائر، جاتني بسعر ارخص، علما انها هنا في فرنسا غالية بزاف بزاف بزاف. اللي عندها كاش مناسبة، اللي في الجزائر تشريها من الجزائر، اللي عندها كاش مناسبة ولا توصي عليها من الجزائر. عجبتني بزاف، حبيت نشاركها معاكم هاد المرة. ان شاء الله تكون اياماتكم كاع زينة وكاع كادوات وكاع فرحات. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو نهار اليوم. ما تنسونيش ب les j'aime، وما تنسوش تشتركوا في القناة اللي جات جديدة، وتهلاو في روحكم. الى فيديو اخر ان شاء الله. سلام.